هاي خذ اسي. شنو يا حبيبي؟ بدك سخونة برشا. تقول واحد خرجته. او شدها هكا، شدها بيدك. هاي. حولي. لا باهية باهية، تنجم تاكل. باهي والله مصلي على النبي. ماما. يا ماما. سخونة سخونة. الله أكبر الله أكبر أتراني. ما بني. بنينة؟ أنت بتاعك بنينة؟ بنينة. بنينة. قد ايه حسين؟ 1500. مامي. عنده كان الكرة، خلي الكرة حاجة. الو فما راجل تجري الصفيحه، اما المشكلة فيه الله موس. اما انا شفت كيف انا عندك بازاليك. انا نمشي نشوف واو حتى نلقى حاجة في السرير. لا ما يمشيش ما يمشيش. ما يمشوش الكل يا اوس راه. ما فيهم حتى واحد يمشي. قداش تاع القهوة دي؟ تمشي؟ بديلي بالله اشوفها. ترى جمعنا حسين ماشي. بديله بتاع القهوة الروز. هذه تخدم ترعش ياسر. راهو دورها. هذه مكسرة. هذيك كاو كاو حسين. هذه مشروع. اي لا لا ها. قداه هذه؟ من الاخر زينة. من الاخر ما تمشيش. ناقصة هذيك هاي. ايه باش نقعد نوسع في بالي معاه. شرحت عليها اللحمة. لا ايه حق السلعة. لا لا اي عندهم الداخل ولا عندها طرف واحد؟ كديرها لاكس مقسوم هكا. باش مشيت الحمد حسين. ايه كي نعرف. ايه. طلع كان خذ دينار. ايش؟ حاجة نحاها. مكسرينها اوس. مكسرين كلهم ما يخدموش. ما حاجة. نهار يكثر واحد هذاك اللي به. اكلنا ما عنده مرة البيت. انا وهذا. الله فيك. نحب يكون كان بطاطا. ما نقلقنيش انا، ما نقلقنيش بصراحة. هذه كان بطاطا. شنو احنا قصدنا بطاطا وشوية صلة. تاخذ منه هذا ولا عندنا 3 طن مش برشا خاطر عندي خضرة. بابا هاي هاي. 500. نحي عايش ولدي، نحي عايش ولدي أوسع. سميك عاد مجنون، سميك عاد مجنون. يز يز شوية عندي فلفل في الدار. انت حتتعشى. يز أنا قلت لك يز. السيف ما فماش حلو، راه كله حار السيف. فلفل يكذب عليك اللي يقول لك راهو حلو ومن بعد يطلع لك حار. أنا منه ما يحبش هو. خليه يكمل البصل حتى على نخرج ونعطيك. سلام. وينه؟ هاي سلمك يا عايش. لا لا. تمام. تمام. ايه صغير حتى ما ذاك هذا الرب. سلم عليك شو اسمه؟ عنده شو اسمه؟ لا اله الا الله. والثانية من حميد القوية والثانية أما الثانية. لا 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 سايب عليك سايب عليك سايب عليك، خلينا نشوفوا وين عفيف. بعدين نعناع. انا عربي، انا عربي يا غرب. نجيب 2000 نص كعب شنو؟ ايش تبي من كعب؟ لا عمي مش شيلي. اي والله هذاك تاع الصباح هاخذ كاكل تجيب الكمونه من فوق يضرب هذا واحد. يزي معلش هياخذوا الاخر يزي اوس. يا مزوج عشوي. تليفونك عندك؟ ماما. ماما حتى انا نحبك. هاي طبيعي. لطف عليك لطف عليك، انا محملتك انا باش ما يوجعك الصبح، خير مالش عندي نعم. شفت حسينة 1600 اهو. ما فيش هذه الروزه. اي بهذيك تعملوا بالباهي هذيك ساعة. طيحت لي عليها. حكاية فارغة هذوك. ماما. هاك باش نروح. صباح النور، صباح الخير، وإن شاء الله نهاركم زين ونهاركم أسعد الأيام يا ربي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. كالعادة اليوم خرجت بكم لمحل من السوق نابل. إن شاء الله يا ربي أنا لمحل راني وريتو ماني تعرفوا كي يبدا معاك صغير راك ما تنجمش تصور على راحتك. مانيش عارفة خاطر كي صورت الفيديوهات حسيتهم كل مقلوبين، قلبتهم انا في المونتاج الفيديو معناتها كيما قاعدة نرى فيه انا معش. ان شاء الله يوصلكم بالصحيح، معناتها يوصلكم معناتها منظم مش مقلوبة التصويره. ان شاء الله يا ربي ان شاء الله. انا كي قلبته قاعدة نرى فيه منظم معناتها ومقلوبه، معناتها تصويره واضحة ومريقله، وان شاء الله كيما في مخي معناتها باش توصلكم. لا اله الا الله محمد رسول الله. مشينا الصباح كما شفتوا، عملت قهوتي انا، قهوتي راني ما راهو تقولوا ليش اعز قهوة في تونس، اعز قهوة في العالم البرة، نحكي لكم معناتها باش تشربوها. انا شيء ما تحلليش، تحليلي كان قهوتي اللي نعملها بيدي، نخدمها بيدي وكل شيء. عملت قهوتي بالزربه، هزيتها في يدي معناتها باش نشربها في الكرهبه. اوز كالعادة هزيت الاومليت نتاعو معايا زاده كيف كيف. وكي وصلنا غاديك النابل، الحق طوليت كل شيء نقضيه من نابل، نكذبش عليكم، دجاج، خضرتي، دنيتي، لفحات الكل نقضيها من نابل. كان الحوت بركة ناخوه من القليبيه اللي ديما نقول لكم عليها، ماذوك ما في اللي في الحمامات. في بالي صورت معاكم هكا فيديو قصير معناتها وقت اللي رجعنا للحمامات خذينا شوي حوت. الحق ما لقيتوش، يمكنش ما صورتش، ما نزلتش معناتها على الفلسه اللي باش نصور بها كل شيء. مش مشكلة، إن شاء الله في مرة أخرى وكل شيء كالعادة. مشينا قضينا كالعادة شوي شوية خضرة، خاطر قاضية خضرة كي نقضي تبارك الله بزايد. كل تقعد ومانيش اكل ديما نطيب، معناتها ديما حاجات راهي خفيفة وحاجات شايحة وكل شيء، اكل ما نستعملش برشا خضرة. كونش كان كي باش نعمل اوس خاطر ديما نكثر له خضرة، علاش نقضي بك الخضرة كيما القراع الاحمر والاخضر والدنيا الكل باش نطيب له اللي هو اي حاجة معناتها فيها بزايد خضرة. قضينا خضرتنا. الحق الدجاج قعد لي متاع الجمعة اللي فاتت ما تعديناش شرينا، مازال لي معناتها دجاج. juste معناتها خذيت شوي شوية الكمالة ما كيما نقولوا احنا متاع الجمعة هذه، وان شاء الله بقدرة ربي لحد هذا نهبط نكمل نقضي، خاطر ça y est presque وفات لي الخضرة، خاطر كانوا عندي ضياف. الحق ما صورتش معاكم، كما تعرفوا انا ما نحب حتى حد كان نجي نقول له ما يسالش نصور، ما يسالش معناتها كان ظهرت في التصويره ولا اي حاجة. الحق ما نحبش نلزل حتى حد، معناتها ماذا بيا ديما نخلي العباد على راحتها، وبالطبيعه كي نصور معناتها نبدا انا بطبيعتي على راحتي زاد، ما نحبش نلح على حد، وحتى رغم اللي ان نعرف كل الانسان هذاك يحب نقول ليه سبحان الله هو يمكن يقول لي هكاكا معناتها باش يخليني نخدم وهو في داخليته يبدا مش مرتاح. قلت لكم معناتها تعرفوا شكون اكثر واحد تحب التصويره معايا؟ هي امي. تبدا شيخه، شفتهم اللي اول ما حليت القناة تبدا عامله جو معايا، تعرفني نحبك الحاجة هذيك، تقول لي كريمة انا معاك. تعرفوا الام راهو الام ربي يطول في عمرها وربي يطول في عمر امهاتكم، تحب معناتها ديما تشوف اي ولدها ولا بنتها فرحان فك الحاجة هذيك تشاركك الفرحة هذيك باي طريقه، فهمتوا؟ الفيديوهات الاولانية كي اول ما حليت القناة ديما معايا في التصوير، كي نمشي لدارنا ولا تجيب حذايا نصور direct، ما نخممش، ما نخمم في حتى شيء، ما نقولش زعما تحب زعما ليه، تقول لي ليه عادي كريمة صور ما يقلقني حتى شيء، ما هي عامله محرمتها تقول لي عادي راه ما يقلقني حتى حاجة. انا بالحق تو كيما راجلي ولا حد قريب لي ولا حاجة، حتى اختي ما تحبش هذا التصوير، كي تجي بحذايا ما نصورش. ساعات تشوفك نبدا نصور هكا كل شيء وتشوفوا نحضر في quantité نتاع ماكله معناتها بزايد مش كيما نتاع عيلتي انا، نقول راهم يقولوا معناتها شنو هذاك الكل معناتها تاكل فيه وراجلها معناتها وحدهم. وانا لا راني عندي ضياف بالحق، جاوني بنات خالي وعفاف اختي وبنتها حاسيلو جاو عدوا نهارين ولا 3 ايام بحذايا، تعرفوا تفرهدنا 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 ما نحكي لكمش، مشينا بحرنا طيبنا شاوينا. معانا بنت خالي ان شاء الله يا ربي يخلص وحالها يا ربي شهرها هذا، ان شاء الله ربي يخلص وحالها على خير. حبلة وشهرها هذا وشاهية البحر تعرفوا، ما خليتهاش في قلبها معناتها، جبتها بحذايا هنا مشينا بحرنا، عملت لها شهواها اللي شهيتها، قلت لها اعطيني اي حاجة تشتهيها، خاطر بالحق شفتها من روحي في الحباله. ساعات بالحق نشتهي حاجة، ساعات بالحق ما نكذبش عليكم نجم نعملها وحدي، وفما حاجات نشتهيها معناتها نتلز باش نمشي كي نمشي لدارنا ولا حاجة لامي ولا اختي نقول لها عليها. عاد قلت لها بالليك تبدا اي حاجة شهيتها تقول لي عليها، معناتها هنا مع بعضنا نعملوها مع بعضنا ونعمل عليها جو كل شيء. بالحق ان شاء الله يا ربي ما خليت لها حتى حاجة في قلبها، وربي يخلص وحالها على خير يا ربي، وربي يوصلها سالمه. عملنا حاسيلو ما نقول لكمش عاد، عملنا ايامات تفرهدنا ما نحكي لكمش فيه. لا اله الا الله محمد رسول الله. حاسيلو صورت معاكم شوية بركة في صورتش معاكم المحل السوق كامل. هو راهو السوق يربخ تعرفوا بنهار الجمعة، سوق نابل معروف بنهار الجمعة، يبدا معبي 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 من جديد للقديم للفريب للخرده اللي تصوروا انتو في بالكم. ما نمشيش بالجمعة خاطر بحكم راجلي يخدم، ونحب كي نمشي للسوق نمشي انا وياه. نعم يا اوس الله غالب. حسيلو تعرفوا الفيديو نقص عليه 1000 مرة في مرة، ومن بعد نعاود نرجع نعمل مونتاج. نقول خليه مادام لاهي في ال piscine خليني نعمل مونتاج على راحتي، وشي راهو بالحق شي كل مرة يعيط لي باش نمد له حاجة ولا باش نعطيه حاجة. هنا قاعد ياك يوري فيكم في الفرد شريه غاديكا من سوق نابل، قال لي قاعد يوري فيه، قال لي ماما خلينا نوريهولهم، خلينا نوريهم شنو هو الشريط. قلت لكم عادة نهار الجمعة بالحق فيه كل شيء يربخ من الدنيا الكل، من اللي تصوروا انتم في بالكم. نهار الأحد ليه كما شفتوا شوية خضرة شوية شوية الخردة هذيك، فساعات فيها حاجات صدقوني مش عادي حتى تعرفتوا. الفرد هذاك اللي شاريه أوس شاريه ب1500 فرنك، وقلت له حسين، قلت له كان جينا في العيد كي نهبطوا للقبلة باش نشري له حاجة نشريها ب25 وب20 وب15 وبك الاسوام هذيك، هاكم تشوفوا فيه وشفتوه على عينيكم معناتها ب1500 فرنك. وهو كي يحب يمشي لازم معناتها يمشي للبلاصه هذيك، يمشي يشري اي لعبه، والاكثريه الفرد هو يحب، تعرفوا الاولاد يحبوا الالعاب هذيك مش كيف البنات، يلوجوا لك على كوجينك الصغيرة كي يبداو باش يلعبوا بها comme quoi يطيبوا، هاي عروسه هاي ما عرفش. الاولاد ماكم تعرفوا يحبوا لك الفروده الكراهب الحاجات هذيك. خذاها هذيك، عملنا دورة والله يصدقوني ثم برشا حاجات في مخي، راني كنت باش نمشي لك البلاستيك باش نشري حاجات باش نشريهم وما سهلش ربي، خاطر بالحق ما خليش فيا مخ، وفي نفس الوقت محملاته معناتها ماشي معايا محملته، خاطر ساقيه وجعته وقاعد في حملتي معناتها شدته في يدي وندورو نقضي. حسين مسكين هاز السكان وانا نقول يا ماما أنا نحب نوصل كبدو وما نحبش نلعب بالماء. ما عادش إيه. باهي هاي حتى بعدين برشا حاجات عاد قلت لكم حبيت نشري، بالاخص كنت على البلاستيك. انا راهو ريتو كي نحب نمشي للسوق نمشي للبلاستيك ناخذ منه اي حاجة. حبيت نكمل، كنت تذكروا عندي لهنا في الكوجينه هذاك اسمه لا اله الا الله محمد رسول الله، هذاك نغسلوا فيه الخضرة وكل كسكسك البلاستيك هذاك الاخضر الكبير، مش نحكي على الصغير، الصغير ايديه مكسرة كان لاحظته، الكبير لا هذاك كبير وباهي على الاخر. حبيت نكمل منه كعبه ولا كعبتين باش نطيش الاخر، فهمتوا هذاك. وعندي والله مانيش عارفه شنو هي الحاجة الاخرى كنت باش ناخذها زاده من البلاستيك، صدقوني وصلت غاديك نسيت كل شيء، خاطر محملته وما نجمتش نقضي، ما نجمتش نعمل حتى حاجة، juste هكا تنوشت حاجات بالحق كيما شفتوا. وروحت. ولهنا سامحوني ثم من بعد باش نوريكم شوية في الفريب. شريت حاجات من الفريب بالحق يهبلوا متاع دار الحق، وفما حاجات تاع خارجه معناتها شوميزات وكروبه متاع الدار. بالحق يهبلوا qualité تعرفوا تاع الفريب وحدها بصراحة. خذيت قطعات ما صورتهمش معاكم، ذاك علاش تو قاعدة نتذكر اللي بالحق ما صورتش معاكم الحاجات هذيك. وشنو هي اخر يا ربي، كهو كل الحاجات هذه حاسيلو تنوشت شوي شوي هكاك كما شفتوا. وشنو هي اخر يا ربي، والله نسيت شنو برشا حاجات حاسيلو تعرفوا ما عادش عندي مخ. اي ومن بعد تعدينا الانوار، لقينا كل الحليب هذا الدبابز، ولو انه صدقوني الدبابز حسيته خير. تو عندي نهارين ولا 3 ايام الحليب ساعات نجبدو نلقاه شاطر وفسد لي معناتها، يمكن من حلين تسكير الفريجيدير، يمكن من الدنيا سخونة، ورغم اللي هو قاعد يبرد ما نعرفش، اما حسيته هكا بالبدون كيف هذاك معناتها كل دبوزه حسيته خير. لا اله الا الله محمد رسول الله. sachet هذيك الكحله اللي شفتوها حطيتها هذيك هي نتاع قطعات الفريب اللي شريتهم، شريت شوية شوية لمحل كيما قلت لكم ليا والاوس هذاك علاش معناتها ما نعم باه يعني جيتك باه كهو. لهنا كملت كما شفتوا حسيلو، عملت سلطة خضراء فيها الفقوس وطماطم وبصل وشوية فلفل اخضر معناتها، والفاحه نتاعها كما ديما نقول لكم نعملها بالنعناع شايح وشوية ملح وشوية زيت. هنا حطيت شوية هريسه، وحقا نسيت ما قلت لكمش كيفاش نظفت معناتها، انا لما حلا وريتكم حبيت نخلي لكم الفيديو هكاك تنظيف السردينه. نحب السردينه انا هذيا سردينه كيما هكا تبدا كبيرة ولا صغيرة، نحب نحي لها كالسلسول نتاع سلسولها معناتها الكل. وريتكم كيفاش تنحايه السلسول سهلة ما فيها حتى شيء، وعملتها هكا بالحق نحسها تجيني بنينه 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 وتعجبني بالحق تعجبني. عملتها برشا طرق هي السردينه، عملت معاكم مرقه كعابر، وعملت معاكم ما نعرفش والله مرة عملت بها زاد الباركيت زاد السردينه، عملت نعملوا بها كل شيء بالحق. هي صحيح راهي الفايدة نتاعها السردينه ما نحكي لكمش انتم تعرفوا الفايدة نتاع السردينه باهيه بالكدا بالكدا. كهو حليتها سهلة كما وريتكم، تنحايه السلسول نتاعها نظفتها وحطيت فوحتها بكليل وزعتر وشوية ملح وتابل كروية وكمون، وحطيت صوتيتها كما شفتوا حسيلو نودكم ولا نشهيكم فطير خفيف على الاخر. هنا كما غسلت النعناع بعد ما كملت لميتك الكوجينه وهك الحوسة نتاع تعرفوا انتم خضرة ودنيا الكل. كملت نظمتك الخضرة في بلاصتها والدنيا كل في بلاصتها، ومن بعد حطيت غسلت الماعون. اخر حاجة حطيت غسلت النعناع، خليته يتسقطر بالكدا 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 كيما قاعدين تراو فيه لين شاح معناتها من الماء نتاعو، شاح بالباهي بالباهي. وحطيته في السبت هذايا نتاع البلاستيك اللي قلت لكم عليه، نحب نعاود نرجع نشري منهم، بالحق عجبوني بالكدا. خليته هكاكا في الكنستر نتاعو هذاك لين شاح. وهذه الماكينة نتاع القهوة لقيتها عجبتني في الخردة زادة كيف كيف، راكم تشوفوا فيها جديدة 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 تهبل شيخ عليها مش normal. خديتها ب3000. حسيلو وصلت بكم لاخر فيديو، باي باي.